بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبايب قلبي، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم القهوه بتاعتي، او هنعمل مع بعض فنجان قهوه يطلع معانا مظبوط ويطلع معانا بوش وجميل جدا جدا كمان، وبطريقه سهله للي بيشتكوا ان القهوه ما بتطلعش معاهم بوش او ما بتطلعش معاهم طعمها مظبوط. احب اقول الاول اللي بيشوف قناتي اول مره يا ريت يشترك معايا في القناه وينورني، ولو عجبتكم الفيديوهات بتاعتي ما تنسوش لايك للفيديو. نبدا ونقول بسم الله. القهوه بكل بساطه هنعملها بميه من الحنفيه او ميه من الفلتر، يعني ميه عاديه خالص، ميه بارده، مش ميه تكون دافيه ولا اي حاجه. على سبب الميه البارده ان هي القهوه تستوي براحتها، تمام. انما لو الميه دافيه ليها القهوه مش هتلحق تستوي وتاخد وقتها على النار، تمام. فاحنا هنحتاج ميه عاديه خالص من الحنفيه، ميه تكون بارده، وكمان سكر حسب ما انت ما بتحبي تحلي القهوه بتاعتك، والبن طبعا اساسي للقهوه. نبدأ ونقول بسم الله. نكون معايرين يعني الكوباية او الفنجان اللي احنا بنشرب فيه، هو ده اللي انا هشرب فيه، بس ناقص شوية، تمام. هنبدأ نحطه في الكنكة بتاعتنا كده اهو، ونحط، انا بشربها معلقتين سكر، تمام، معلقة اهو. كل واحد بقى يحط السكر حسب ما هو بيفضل وحسب ما هو بيحب. وانا بشربها كمان معلقه بن او معلقه ويعني وايه يعني كده، دي معلقه صغننه بس مش مليانه قوي، فانا هحط كمان نص معلقه تكون برضو مليانه كده كويسه اهو، تمام. واقلبها بقى، واهم حاجه تكون العين هاديه جدا زي ما انتوا شايفين كده، يطلع معاكي بقى فنجان القهوه مستوي بالراحه، ويبقى طعمها حلو، وكمان يبقى ليها وش ما شاء الله، هتشوفوه حالا وش جميل يعني اهو. نقلبه كده بالراحه خالص. الميه تكون بارده، اهم حاجه للقهوه الميه تكون بارده، ميه عاديه من الحنفيه خالص، او يفضل طبعا من الفلتر عشان تبقى الميه نظيفه، وكمان تكون مش من التلاجة. ونحطها على البارد كده، نحطها على البارد ونقلبها كويس، ولو لسه في اي بن في المعلقه بنخبطه كده عشان ينزل، تمام كده اهو. خلاص كده دابت معايا وتمام ومظبوطه مية مية خالص. اسيبها بقى كده على نار هاديه لحد ما تبدا، هتشوفوا حالا هتعمل ايه معايا. والقهوه طبعا احنا عارفين ان هي منبهه وجميله جدا، وفوائدها يعني للضغط اللي عندهم ضغط منخفض. انما اصحاب الضغط العالي طبعا القهوه لا بلاش خالص ليهم، ربنا يسترها يا رب ويشفيهم ويعافيهم. القهوه حلوه قوي منبهه، واحنا طبعا دوشه الولاد والبيت وكده، فبنبقى محتاجين فنجان القهوه ده، بجد بيفرق معانا قوي قوي في اليوم. فانا بقى هسيبها كده على نار هاديه خالص، ولما تيجي تعمل من الجناب كده هوريكم ايه اللي هيحصل. وكده حبايبي شفتوا القهوه بدات اهو تفور معانا على طول كده، نروح واخدينها وهنا في الفنجان اللي احنا بنشرب فيه، ونصب بس شويه، ونرجع تاني نحطها على النار، تبدا تاني تعلى معانا. لما انت بتعملي كده بتاخدي منها وش جميل قوي قوي، وش ما شاء الله يكون تخين، وكمان بتكون مستويه، بيكون طعمها حلو، يعني بيبقى طعمها حلو كده. القهوه تشربيها تحس ان هي فعلا مظبوطه وجميله اهو. شوفوا، ونرجعها تاني كده. كل ما يعني الكنكه انا بصبها على 3 مرات، تمام كده اهو. كده بقى القهوه تكون استوت معايا وطالعه بوش جميل جدا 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 اهو. شوفوا اهو، شوفوا الوش بتاعها اهو، ما شاء الله جميله جدا جدا اهو. كده خلاص عملنا القهوه. ودي طريقه القهوه سهله وبسيطه قوي قوي. اتمنى ان انتوا تجربوها وتعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. وشكرا ليكم حبايب قلبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.